بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم. إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا. ما شاء الله، اللهم زيدك، الله يفتح عليك. فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. الله الله، حلاوة ما شاء الله. سويته، ما هذا أحسن هذا الوقف، سويت هذا الوقف ما شاء الله، اللهم زيدك، يفتح عليك. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. الله أكبر. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. الله الله، اذكر الله جل جلاله سبحانك. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. مميز ما شاء الله، يفتح عليك. زدنا. قال أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين. الله الله سبحانك يا رب.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. الله افتح عليك. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. نعم نعم، الله أكبر. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. الله الله الله، طيبين. تكبير تكبير، ما شاء الله، زادكم الله علما وعملا وفنا. الله يفتح عليك. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله، سبحانك يا رب. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. الله الله، اذكروا الله. الله. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. الله أكبر، ما شاء الله، أحسنتم وزينتم. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم
الله الله حلاوة ما شاء الله. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون. ما شاء الله من شاوي جديد. اللهم زيدك ما شاء الله. صلوا عليه. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه. الله أكبر. نعم نعم الله أكبر. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. الله. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا. الله الله الله. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي. الله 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 سبحانك ما شاء الله. برا برا. ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. الله يفتح عليك. اللهم لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. ما شاء الله. سبحانك يا رب. الله أكبر. سبحانك.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا أم السماء بناها. الله الله الله، ما شاء الله، يفتح عليك، سبحانك يا رب. بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. ما شاء الله، شعشاع جديد، ما شاء الله، اللهم زيدك، افتح عليك. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. الله الله الله. أخرج منها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا.